بسم الله الرحمن الرحيم. أحد صحابة النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم بعد إسلامه أخذ على نفسه العهد أن يأخذ بالعزائم وأن يترك الرخص، حتى شكاه أبوه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فلم يأبه هذا الصحابي بنصيحة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم طمعا في الثواب من الله تعالى، وأخذ بالعزيمة، لكنه ندم في نهاية حياته وقال: يا ليتني قبلت رخصة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمن هو هذا الصحابي وما هي قصته؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. هذا الصحابي الجليل هو سيدنا عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما. أسلم قبل أبيه في العام السابع من الهجرة، وحسن إسلامه، وكان يجالس سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتدارس معه القرآن ويأخذ عنه الحديث النبوي الشريف، وهو الوحيد من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم الذي استأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم في أن يكتب عنه الحديث، فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم فكتب صحيفة وأسماها الصحيفة الصادقة. فقالوا له: لماذا أسميتها بالصادقة؟ فقال: لأني سمعتها من في رسول الله صلى الله عليه وسلم، ليس بيني وبينه واسطة، رأته عيناي وسمعته أذناي. ولذلك كان سيدنا عبد الله بن عمرو بن العاص أول من كتب كتابا في الحديث الشريف في الإسلام، فرضي الله عنه كان مجتهدا في العبادة وفي العلم. وبالإضافة إلى هذا فإنه كان يصلي الليل أبدا، وكان يصوم النهار أبدا، وكان يقرأ القرآن في ليلة. وهذه العبادة بهذا الشكل الذي أخذه بالعزيمة والذي تشدد فيه على نفسه أدى إلى فساد حاله، فلاحظ عليه عمرو بن العاص رضي الله عنه ذلك، فأخذه واشتكاه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعندما ذهب عبد الله بن عمرو مع أبيه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسمع النبي صلى الله عليه وسلم شكوى عمرو بن العاص في ابنه أنه قد هزلت حاله بسبب هذه العبادة المتشددة، فقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، إن لزوجك عليك حقا، وإن لعينك عليك حقا، وإن لبدنك عليك حقا. ثم قال له النبي الكريم صلى الله عليه وسلم مرشدا ومعلما إياه وإيانا، قال: يا عبد الله، علمت أنك تصوم الدهر. فقال: بلى يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: يكفيك صيام 3 أيام من كل شهر. فقال: يا رسول الله، لكني أطيق أكثر من ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذن ففي كل جمعة يومان. فقال: يا رسول الله، لكني أطيق أكثر من ذلك. فقال صلى الله عليه وسلم: فعليك بصيام داود، كان يصوم يوما ويفطر يوما. قال: أجل يا رسول الله. ثم قال صلى الله عليه وسلم: وعلمت أنك تجمع القرآن في ليلة، وأخشى أن يطول بك العمر فتعجز عن قراءته، فإن كنت ولا بد فاقرأه في كل شهر مرة. فقال: لكني أطيق أكثر من ذلك يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: ففي كل 10 أيام مرة. فقال: يا رسول الله، إني أطيق أكثر من ذلك. فقال: ففي كل 3 أيام مرة. فرضي عبد الله بن عمرو بن العاص بهذا، وأخذ على نفسه بالعزيمة أن يصوم يوما ويفطر يوما، وأن يقرأ القرآن الكريم في 3 أيام مرة.
ولكنه عندما تقدمت به العمر وكورت سنه لم يستطع أن يفي بما عاهد عليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وعجز عن أن يجمع القرآن في 3 أيام، وعجز عن أن يصوم يوما ويفطر يوما، فندم على أنه لم يأخذ بنصيحة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال: يا ليتني قبلت رخصة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمن هذا الموقف أيها المشاهد الكريم نعلم أن رسولنا صلى الله عليه وسلم ما وجد خيرا إلا ودلنا عليه، وما وجد شرا إلا وحذرنا منه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المتبعين لحبيبه صلى الله عليه وآله وسلم، وأن يرزقنا صحبته ومرافقته في الفردوس الأعلى، ونسأل الله التوفيق والقبول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.